يشين غربة غريب الدار في داره، هي والله الكية اللي نارها حية. اللي يسافر من بلاده وهو كاره يشعر بغربة، لكن يشعر بحرية. والشوق يا شوق ما يقضي حطب ناره، لا جمرت ذيك قام وحط هذيه. حطيت قلبي نظرات الغلا شارة وشرتني، كان ماني في السعودية لأشعة الشمس ما تحتاج نظارة، الله خلق فيك نظارات شمسية. جبرت زامل يغير وجهة أفكاره، بأول قصيدة تغزل في ثوب مرثية، حتى مجيك شرهاته وبخطاره يحفها الموت فالراحة فالجية. لا هي برحلة غرام ولا هي زيارة، وأقرب ما يقرب لها رحلة علاجية. طريقنا اللي مشانا هذه أقداره، وصله جريمة وهجرة جيب دورية. عز الله أني بذلت جهود جبارة لرضاك يا سيد الأشياء الضرورية، ويلي على ضمتك في صدر وداء على الخفوق وفي الأحوال الدنيا.